فلسطين بوصلة القضايا، أكبرها وأقدمها، أكثر من 60 عاماً على انتهاكات وصرخات لأجيال شاهدة على لا منطقية الأمس وهمجية اليوم وخوف الغد، تهجير، تنكيل، اغتصاب للحق قبل الأرض. أكثر من 60 عاماً تلاشت فيها الجغرافيا لترسم حدود أخرى، حدود تخترق القلوب والعقول، حدود ترفض الانصهار فتتشبث بالتاريخ وبالمستقبل، فتصنع حاضراً مقاوماً بشعب من إرادة لوطن موجود وحي وباق. عيوننا إليك ترحل كل يوم، ترحل كل يوم، تدور في أروقة المعابد، تعانق الكنائس القديمة وتمسح الحزن